غديري الخيط هكا، صافي، وغديري هكا وغتعاودي. حفظ انت. ديري بحال هكذا. ذات يوم دابا كان خلينا نديرو عمر حنا بالدجاج يجلس السماء. كعادته غديري على هكذا، كرسيه غرزة. المتحرك بالمقلوب هكا. يتابع وتبقاي متبعة. أقرانه وهم يداعبون الكرة. تذهب الاولى، الثانية. تذهب الطريقة بهم ديري هكذا تعلمي. يمينا إلا تعلمتي ويسارا الصوفة راه غتعودي تخدمي كأصحاب تريكوات. كان يقول تبداي في تعلمي نفسه أي حرفة. أي سنة ديرها في الدار غتنفعك انت. يا كملوا ليتني الكلام. معهم أجري تكملي وتبقاي غادا تتبع، وانت كطيح لك شي غزة، طاح لك الغزة غادي تسلك هادشي كله. ياك بالله. ديريها انت وتبعي معايا. هادشي نحكيك هادي أم. ايوا شتي ماماك. هادشي بلاتي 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 ماشي هادشي. هانتي لا سير. انتبه ماما كتحقريها. إليه والده دور هنا. وقال دورت هنايا ياك. غندور حزن هنايا يا هكذا. بني غتعاودي أنت صبي ديري الغرزة. قوي غنمشيو مع الغرزة بحال هكا. وستعد رخفي يديك، ديري بحال هكا. وستجد ها. قريبا رياضة بلاتي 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 بلاتي. ها هي. ولكن بلاتي كان عليا نردها. بس انا رديتيها، تبقى ما رديتيش، صافي راه رديتي هاديك. رديتها ياك. رديتها هي. كيف. دابا هادي عا بشويه، بلاتي عندك تهرب شي غرزه طيح لك هنا. لا لا. انت هادي غديريها انت غير بحال شي من يا هنا عمر. هكا. ذات يوم ديريها كان هكا. عمر هي ديما يجلس السيرة. كعادته على غتقبطي كرسيه هنا. خلي شدي الخط بيدك. المتحرك وديري هكا يتابع تزيري. أقرانه وديري وهم هكا. يداعبون الكرة. وخرجي هاد تذهب الخيط. بهم خرجي يمينا هاد الغرزة. ويسارا وكرزي الخيط. كرزي بلاتي، كرزي هادي كأسراب هكا. ها هي. الطيور. كان وغادي تعاودي يقول تخشي في هادي. شتي ديريها بحال هكا. نفسه وعندك طاح لك شي غرزه، ولا طاح لك شي غرزه يا غنمشي نفتيو كامل. ليتني دابا ها هي دورتها ياك خشيت. ضوء على عاودي شدي هاد أجري الخيط. بالكرة جري. وأراوغ لا خرجي الغرزه، خرجي هاد الغرزه، خرجي هادي. وتارة خرجي، ها هي، ها هي، شتي ها هي بحال تتنجي في العبين ولا العبان كيفاش تتنجى حتى هي كحل المشكل. لا تحزن يا بني أنت صبي بلاتي قوي عندك طاح لك شي غرزه، ديري هادي هكا. وستجد قريبا ودوريها. رياضة تناسبك. فين دورتيها؟ بلاتي ماما. هاكا. لا تيأس يا عمر. ذات يوم كان عمر يجلس كعادته على كرسيه المتحرك يتابع أقرانه انت ترخفي يدك ديري جدي ضريبه خفيفه. يداعبون الكرة. انا بالخفه شتي ديري هكا هكذا، ديري هكا هانتي ها الكرة غرزه. تذهب بهم يمينا ويسارا كأسراب الطيور. كان يقول في نفسه زيدي مع الغرزه. متأثرا يا ليتني معهم أجري بالكرة وأراهم. ايوا ونخفف باش نعمر لكم الغرزه. دابا عندك طيحي شي غرزه. تارة عندك. وتارة سيري مع الخط. أدافع. الا مشيتي طيحتي الغرزه راه تبقى كلشي يمشي بزاف. سيري بشويه بشويه، واللي ما عرفتيش ليها وقال عاودتي عليا. قال يلا سيري. لا تحزن يا تعلمي لك عمر الكروشيه، تعلمي لك أنت السميطه. صبي وكان عندي وقت قوي ديري ماكينه ديال رجل شريها، راه هي بدي صاوبيها وجي نعلمك قريبا طرز الماكينه. رياضة تفهمنا؟ دير الماكينه صاوبيها، حطي الماكينه نعلمك طرز خياطه، نحط لك الكتاب ونوريك التخراج فين غديري ونوريك العكيك ونوريك. وما شتي انا راه مداوزه الحرف، واخا تشوفيني هزه الجفاف. راسي تقيل. ما غاديش يكون ثقيله حيت ما دايره تهزي. ديري ونعلمك انا الصنعه في الدار. هاتي دورت على هادي اللي قدامي ياك، ونجرب دابا الغرزه بحال كنطيحها. ونجرب. قال لي ونجرب. 57 قال لي حنا. ذات يوم إلى رياضة الناس أجيب عن الأسئلة. تعلمي. ذات. شوفي الحرفة ديالنا حنا، قال لي حنا سبع صنايع ورزق ضايع، قدرنا راسنا في هذا الشيء، هذا بيا كنت خصنا راس المال، راس المال ما كاينش. يلا سير ديري الكوع، ديري درتها تعيشك. Parler. ومشينا للجفاف ومشينا للتنمية الحمد لله. ماشي مخير. يما سير احفظ انت، سير عرض، اجي تعرض. واخا. أنا نحل. غير غنقفر غير حلها رخيصة. لا تيأس يا عمر. ذات يوم كان عمر يجلس كعادته على كرسي المتحرك يتابع أقرانه وهم يداعبون الكرة تذهب بهم يمينا ويسارا كأرساب الطيور. كان يقول في نفسه متحسرا: يا ليتني معهم أجري بالكرة وأراوغ أهجم تارة وتارة أدافع. انتبه إليه والده وقال: لا تحزن يا بني، أنت الصبي ما تعلمتش غير هادو، راه راسي ماشي قاصح، قوي فاطلق سحيل. وستجد قريبا رياضة تناسبك. هاكاك راه راسي في خفيف. صباح يوم التالي ودابا نوريك رافق القفطان. الأب القفطان. ابنه إلى نادي رياضي. بلاتي نشوفك نشوفك نشوفك. تجول عمر على كرسي يا بنتي. مع يا بنتي يا بنتي يا بنتي. بين مزيرته داك اسير. شدي شدي عندك ما تبسي مزيان غتتقيدك. شدي داي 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 بلاتي. انا كنت كي ما عطيتش حق حاجة. عطي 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 انت شنو غتحلي. بلاتي بلاتي فوق فوق الجر. ماما. زيرت هياك. زيرتي انت راه بديتي. اللي غتحلها كاملة. واحد الغرزه كنتي طيحي عليا تمشي ليا كلشي، ديك الغرزه اللي مشات لينا غنولو فاتقين ديكو كامل. هادي ديما تكون دير معاها حطيات. علاش هذيك كانت هابطة؟ الا مشات لك هاد الغرزه هادي راه غادي يتسل كلشي. هادي ديما ندير حطيات. بلاتي ماشي نبين لك خاصك. ما عليك. عمر على انت شي غرزة طيحتيها هي غرزة على العمدة، شتيها؟ والده بينما خضرا ولا لا طيحتي بلاتي. بين ملاعب النادي، وفجأة ما كي درتي انت داكشي. وفجأة توقف الأب عند المسبح الكبير واستدار إلى عمر قائلا: هذا قد وصلنا إلى ملعبك عندنا داكشي من أيها هادي خصنا البطل. نرجعو لبلاصتها. المسبح الكبير. ماذا تقول يا أبي؟ كيف يمكنك ذلك وأنا لا أعرف السباحة؟ ماذا تدخل مدرب السباحة قال: مرحبا يا عمر، هل تسمح لي أن أكون مدربك الرياضي؟ قال عمر: لكنني لن أستطيع. دابا شتي دابا انا وريتك هادي، نوضي غنوريك على القفطان اللي غادي توري هذيك الغرزه. بل تستطيع القفطان ديال القفطان ديال توب الحب. دربت أطفالا كثيرين. الجدر. حتى شي نهار غنوريكم كاع التكاشط تاع ماما كاملين، غنلبسهم ونوريهم لكم ديال عيد الحب، ديال عيد الحب، عيد الحب اللي لا قفطان ديال توب الحب. وهذاك القفطان ما مفرطاش فيه. قفطان. سمعوا الناس اللي عندهم الحب. قفطان ديال الستينات، فوق الستينات الثوب ديالو. ولا خمسينات. وهذاك القفطان ايه اللي عندها بحال داك الثوب توريه لينا وتقدموا لينا. هذاك ما بغاش نفرط فيه هذاك. شعر هذاك عمرك مليد مليد. أنه ايوا كاع فنات الدنيا تبقى عندي هو اللي ورث الدارات إلى ورث برافع العدوي أبيه جدي. قائلا. غنوريك. شكرا يا وانتي عندك الغوته هادي سيري مع الصنعة بشوية. أظن بشوية. أنني وجدت رياضتي ذات. ماما ساليت. القصة كاملة. انت غير تحفظ انت وتنوض تحفظ بشوية. لا عاود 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 سهيل عاود. علاش ماما نركز مع سهيل واحد شوية واجي كملي معايا. واحد القسم. عاود عاود اخويا عاود نسمع. ذات يوم كان عمر يجلس كعادته على كرسيه المتحرك يتابع أقرانه وهم يداعبون الكرة تذهب بهم يمينا ويسارا كأسراب الطيور. كان يقول في نفسه متحسرا: يا ليتني معهم أجري بالكرة وأراوغ، أهجم تارة وتارة أدافع. انتبه إليه والده وقال: لا تحزن يا بني، أنت صبي قوي واستجد قريب رياضة تناسبك. صافي. صافي قريت واحد اللي أنا قالت لي نص. شنو عندك؟ كتب كاتب. لا خاصني نجاوب على هاد الأسئلة. يلا هادشي حافظه عارف. يلا كمل هاد الأجوبة هادو قولهم ليا. خاصني نقرا هادو هما الأولين. من كان يجلس على كرسيه المتحرك؟ عمر هو الذي كان يجلس على كرسيه المتحرك. متى كان عمر يتابع أقرانه وهم يلعبون؟ مساء. عمر مساء كان عمر ينظر إلى أقرانه في المساء. في المساء. لماذا تحسر كما عمر؟ كما عمر. لماذا تحسر عمر؟ لأنه لم يكن له السباحة. من انتبه إلى حزن عمر؟ الأب هو الذي انتبه إلى حزن عمر. صافي ساليتي؟ ما عندكش كتبة؟ ما عنديش كتبة. ها هي فرونسي، كتاب ديال الفرونسي. هذا بغيت نقرا فيه جون ليمينا. ايوا قرا. نقرا دابا. البارح هذاك شي اللي كنتي تبكي عليه قلتي قريتيه في المدرسة. قالت لي استاذة مزيان غادي نقرا لك هذا ديال voici. نقرا لك هاد voici. Voici, voici du purée d'urine, voici la mûre de mine, voici la motte de papa, voici le vélo d'urine. Miro il a mis d'urine, Mickey il a mina Ari, voici Rini, Mina it Miro. وكرا خويا النطق عندك في فرنسا راه لا اله الا ولا سهيل شوية الله يرضي عليك. قلتها لك هذيك النهار. كيفاه؟ صافي. المهم دابا يا جماعة ساليتي؟ باقي نكتب هادو. يلا كتب شنو عندك. انا نكتب هادو. شكون اللي قرا على هاد الكتاب؟ شكون اللي قرا في هاد الكتاب هذا؟ جديد. يلا قديم. قديم هاد الكتاب. يلا OK خاصني نقرا هادي في ال groupe. قرا في ال groupe. خصني نحيدو التليفون.